السلام عليكم الاولاد، بوسعاده وبوسعاده كالعادة في réaction جديده. الاولاد، ال Serpent يهبط لنا track يتغسل اسمه Risque. الاولاد، في نهارين عمل 31000 vues، 15 tendances. شو نسمعوا ال Serpent شقال؟ الاولاد، لازم تتفرج على الحلقة هذه كاملة على خاطر فما message مزيان وصل من الكليب هذايا. Let's go. Let's go. حق حق والحق اللي قالوا والله، شكون صدق انت العالم والله، كي تعري وتوري مش يقولوا يا تبارك الله، يقولوا فلان ماهوش راجل بنته طلعت الله الله. حق حق والحق اللي قالوا والله، شكون صدق انت العالم والله، كي تغنيش تقري وراك تذر حسبها مرة، باقي لغة حرقة وشيخة فسد ونبدل بر قليل عينا قلبي قلبي قلبي. Risque. Risque. التفالة يا بوي. هذايا ال message اللي هو التصوير في الطفاله. Danny dope make that shit. شنو هو ال message؟ سيد من حمام الانف، يعني لهني حاب يقول لك message رانا حوم تونس الكل، راهي تونس الكل حومتي، كيما قال بوسعاد، كيما قريتها في ال cover، كيما ال produit في الاخر الموضوع، ال produit اللي قاعدين نعملوا فيه باش نعملوا مريول اني والعبد هذا Street Boys ودنيا من تالي مكتوب فيه تونس الكل حومتي، تونس الكل حومتي. ملايين حبوا نجيبوا ملايين يا ملايين. Serpent فايبي مش جديد عليه، شنو هي معناها؟ سمعتش ال Serpent فايبي؟ لا سمعته. الدنيا تحب ال risque ماما، برشا risque ماما، الدنيا تحب ال risque ماما، الدنيا تحب ال risque ماما، برشا فلوس لازم ال risque ماما. لهني ذا اللي رينا في الزنقة هذه فما شكون مصار فيها كليب متر ونص، هذه المتر ونص الحومة. هما برشا راه حوم العربي الكل متر ونص. لا هو قال الجونيور وقتها قال جيت من زنقة متر ونص. هذه الزنقة متر برشا حوم راه. شوف أغلبية الحوم الشعبي صحيح فيهم الزناقي متر ونص هذوما. ندرفتي في ال peace ماما، هي تحب تريسكي ماما، وانا نحب الدوم، نحب نتوب. هي تحب تريسكي معاه وانا نحب نتوب. توب بابا، ربي يتوب عليك ويتوب علينا. تحب تتوب ماشي تصور في كليب في الطفاله يا bro، يا bro المنبع مع bro شنو هي كيفاش risque risque. حمة تحب حومه تحب التوب وانا نحب التوب. لاني في بالك فلاشيت لي موضوع شو مازك للطفاله bro، مش تسلك. رامي صنار ريت في عينهم شر، ريتهم طحان قلبي ما بيغل، نستنى شتوتي. حافظ ال track السيد اللي بجنبه. ايه هذاك صاحبه. ونديروا الحال بيت نقص في السعر، ما طلعنا والو والو، نبقاو نسالو هيلو، ما نسمعش كلامه واللي راه تحشيلو والو. باهي نسالو هيلو وتحشيلو والو والو والو. قال راب تحشيلو. معلش هذه السنتيرة متاع طفالة. ونديروا الحال بيت نقص في السعر. شو بالفوق يا زين؟ وين البحيرة هيك؟ هذيك كل كي تبدا داخل على السنتير تبدا على يسارك. كلا وقت اللي ومن هنا على اليسار هذيك الوحدة نتاع ثم الوحدة نتاع المترو. لكن شاقار هي ما تحسها. هاكوما تراهم، هاكوما كي نبداو ماشيين على ال ceinture نراوهم هذوك. الواحد نتاع المترو، اما هذيك البحيرة تراها زاد، تراها. ما طلعنا والو والو، نبقاو نسالو هيلو، ما نسمعش كلامه واللي راه تحشيلو والو، وما هي باينة العينين الخاينه. راهي باينة العينين الخاينه. القنطاوي لهني. قلب لنا طفيله القنطاوي. هي تحب على ال risque ماما. الوجهين نتاع سوس. اوه برشا فلوس لازم. معناها انت لانك تحكي على الوجهين، الحوم العربي. اي خاطر برشا حوم. صحيح، معناها الواجهة السياحية والواجهه السياحية الاخرى زاد السياح نمشي واحدة غادي، فهمت؟ علولو علولو عكازة علولو. برشا فلوس لازم risque. خاسر هو جونيور وقت اللي قالها. علولو علولو على اللايفوات في تيك توك والدنيا جو بيه. معناها هو جونيور يقصد. صحيح، على عكازة علولو يحكي فيها. عكازة علولو ديما موجود. بالعرب اقسم بالله العكاز هكا مشهور من برشا راب، اكثر من برشا رابريت نعرف. برشا فلوس لازم risque، ندرفتي في ال piste ماما، هي تحب تريسكي ماما، وانا نحب ندوب، نحب ندوب. شنو هي الضربة هذه في ال instru؟ شبيك اخونا عملتك؟ هذه سنة. شنو هذه؟ وانا نحب ندوب، نحب ندوب، وانا نحب ندوب، نحب ندوب. كم يلمع في الليل كل كريستا، كي نبدل امك الخطوة. كم يلمع شو قال؟ في الليل كل كريستا، نحب ندوب. كم يلمع في الليل كل كريستا، كي نبدل امك الخطوة ترجع لليسار. ما نتيقوش الناس خاطر بنادم غدار، دورو شير في قلبي رغم اللي وليت star. دورو شير في قلبي رغم اللي وليت star. شوية تواضع. وملايين حاربوا فينا ملايين، واحنا ورانا ملايين يا بنايكي. يحاربوا فينا ملايين واحنا ورانا ملايين يا ملايكين. الدنيا تحب على ال risque ماما، برشا فلوس لازم risque ماما، ندرفتي في ال piste ماما، هي تحب تريسكي ماما، الدنيا تحب على ال risque ماما. فما برشا وجوه نعرفهم، هذا لابس كاسكيت بيضا نعرفه. هي تحب تريسكي ماما، الدنيا تحب على ال risque ماما، الدنيا تحب على ال risque، برشا فلوس لازم risque ماما، ندرفتي في ال piste ماما، هي تحب تريسكي ماما. موجودين كفيلة حملة ديما موجودين، طفيلة حمام لنف. برا ربي معاك. حلوة حلوة خويا. track شباب. شوف خفيف. اني مزيانة. اني اكثر حاجة شدتني في ال track هي الكليب والكلمة الاخرى محلاها، طفيلة وحمام لنف. سوسة حمام لنف تبع شنو؟ انا ولاية نابل. لا تبع تونس، ضاحي من ضواحي تونس. حمام لنف. تبع مش الحمامات. حمام لنف وحمام الزهرة، secteur حمام لنف بجنبه الزهرة طول يا bro. وراهم من تاني كيفاش ترجع تاني يا خويا. ولد تونس انت ولد زنيقي. تحرك اخونا، تونس الكل حومتي، تونس الكل حومتي. والله يرحم الدوني مينو وقت قال ني انا كيفاش انا ني اني تونس حومتي ما ننسحبوش، don't fuck with me يا bro. صحيت bro خويا، تونس الكل حومتنا. باهي هكا نشوفوا زاد اخويا برشا ناس اخرى ان شاء الله تتحرك كيما تحرك ال serpent. شوف يا الولاد يا الولاد، راهي بالله العظيم تونس يدي راهي مجمع سكني في الصين. راهي انت في بالكم فما. ايش اقول لك حاجة، ايش اقول لك حاجة بالاخر نقول لك حاجة، خذها كستا. احنا كتوانس والله العظيم باهين في بعضنا، غير روسنا صحاح لا اكثر لا اقل. صحيح، صحة راس لا اكثر لا اقل. باهي شوف في الكليب حسيت وكانه ما فماش النية نتاع انه باش نوصلوا ال message هذاك، معناها جات حسيته جاي spontané. علاش؟ spontané على خاطر اللمة ماهيش اللمة الكبيرة نتاع هاي نصوروا كليب هاي نصوروا كليب، فهمت شنو؟ فهمت شنو؟ هو apparemment خدم له من سوسة، ولا صور له من سوسة. باهي شنو انت باش تطلعوا معناها بالاسم باش تعرفوا؟ directed by فيراس بوزيد بنزير. باهي افهمني لحظة، وكي تبدا spontanée راهي تكون احلى من انه نركحاها ونحضراها ونعملوا لها برنامج ونعملوا لها كذا. لهني رينا ال serpent عبارة في حومته. معايا في الموضوع، معاك في الموضوع. باهي اكل حكاية نتاع خاطر اني عشتها، راني شفتها الحكاية، كي تجي مثلا الانسان من سوسة تلقاه يحكي هيك ب façon خايبة على العاصمة، تقول له علاش؟ يقول لك خاطر يكرهونا. كيف في العاصمة راني ريت ونحكي لك ونسمعك، كي تلقى عبد يحكي ب façon خايبة على ناس سوسة تقول له علاش؟ يقول لك على خاطر يكرهونا. وتجي تحل السرة تلقى خير اللي زوز هاكم ولا واحد فيهم مشي للعاصمه والاخر ما جاش للساحل. صحيت من مواقف معينة، من حديث معين. كورة شوف كورة شوف كورة. الكليب هذا الكليب كورة، كانت كورة لازم تتنحى في تونس. الكورة هي اللي ريتها على عامله هذا الكل. الكورة مش الكورة راهو، لا الكورة. المشكلة الكورة. ايش اقول لك حاجة، فما مشكلة اكبر يعني. الكورة اللي خلق لك الجهويات، راه عمرها ما كانت عمرها ما تخلقت كلمة ساحل وكلمه KGB وكلمه جنوب وما نعرفش شنو اخرين، عمرها ما تخلقت باش تكون اعتزاز تعتز بها كمنطقتك وكبلاصتك، لا تخلقت باش تقسم. هاو سيدي الترجي والافريقي زوز من العاصمة. ايه هاو تنكد تما في ماتش الترجي والافريقي وعباد الكاز وعباد ويتسبوا في بعض. ما الكورة سبب هذا الكل الكورة. يعني نقول لك لحظة، تتذكرش العام انا واحد من الناس ما عادش نتفرج فيها كره القدم. لحظة، تتذكرش العام في جمهور الافريقي في ال virage بتاعهم تعاركوا زوز جروبات في بعض، ولاد جمعية برا. راهو يا bro يعني احنا هكاك معقدينها، نقسموا في رواح، احنا نخلقوا في العقد وفي التقسيمات، رانا نقسموا في بعضنا. قلت لك في نعرفها الناس الكل وقتها صارت ما بين يعني bro هذوما الكل راهي حكايات فارغة. الكليب هذا اليوم قاعد يعطي فيك في message، راهو كي يصيروا بيفات ولا يصيروا مشاكل راهي ما بين الاشخاص في حد ذاتها، الموضوع شخصي ما بين زوز من الناس يا خونا نتاع راس. تنجم انت كولد حومه تنغر مع ولد حومتك، لكن في الاخر وقت اللي باش يجيك حد من تونس ولا حد من سوسة يمشي لتونس ما باش تلقى عباد فرحه بيه، مش باش عباد باش تضرب وعباد باش تقبل. راه يا خونا هكا يا خونا بالله نحيها عبد المقطع هذايا، الواد جبت فيه البيفات نحيه beef، ما تحكيش على الزكم وجنب. به الملخص القول الاولاد، فازة مزيانه برشا، ان شاء الله راهو برشا تحركات كيما هيك رابرات في تونس. track زاد مزيان، ال refrain مش عادي. الدنيا تحب ال risque، هي تحب تريسكي معاه، واني نحب ندور بي سربون. كلمة اخيرة، اخونا كي مشيت لتونس لقيت ناس فرحه بيا، لقيت ناس مش normal. كي مشيت للقروان لقيت ناس فرحه بيا، حسيت اني ولد حومتهم. كي مشيت لصفاقس لقيت ناس فرحه بيا، كي مشيت لزغوان، كي مشيت لنابل، كي مشيت لبنزرت، ما لقيتش بيناتنا حتى فرق، كان فرق بسيط في اللهجة وهذه حاجة normal. احنا لهنا ما بين طبلبه وقصر هلال ومكرين وصياده وبوحجر فما الفروق اللي بيناتنا، نمشيو على رجلينا يعني نتحركوا بيناتنا، يعني هذيك نعمه، التنوع نعمه. راهو الاولاد ما فماش والله لا فما، يا ديزي يهديكم ربي راه ما فماش، يا سيد احمد راه ما فماش، يا عباء يهديكم ربي. ها؟ ما فماش فرق بينات، ما فماش العدوية هذيك نلقاوها كان في ال digital. راهو كي تمشي والله العظيم حتى عبد وعبد بيناتهم مشكلة، كي يتلاقاو مع بعضهم في الشارع يا خونا يضحكوا لبعض ويضحكوا على رواحهم باش عملوا حسيلو شوية عاد. اما حسيلو الاولاد، بوسعاده وبوسعاده كالعادة تستحق اي حاجة غير الفلوس، نجم تعمل علينا في الانستغرام. bye bye. حق والحق اللي قالوا والله، شكون صدق انتقوا كالعالم والله، كي تعري وتوري مش يقولوا تبارك الله، يقولوا فلان ماهوش راجل بنته طلعت الله الله. حق والحق اللي قالوا والله، شكون صدق انتقوا كالعالم والله، كي تغنيش تقري وراك تذر حسبها مرة، باقي لغة حرقة وشيخة فسد ونبدل برا.